رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة. لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وعتوا عتوا كبيرا. وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. ऊंची आवाज से. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. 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 ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
الملك يومئذ الحق للرحمن الملك يومئذ الحق للرحمن फिर से पढ़ें وكان يوما على الكافرين عسيرا وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ليتني اتخذت يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا يا ويلتى ليتني يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكذلك جعلنا
وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك كذلك لنثبت به فؤادك फिर से كذلك لنثبت به فؤادك كذلك لنثبت به فؤادك كذلك لنثبت به فؤادك फिर से كذلك لنثبت به فؤادك فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا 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 وأحسن تفسيرا وأحسن تفسيرا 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 الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا أولئك شر مكانا وأضل سبيلا وأضل سبيلا وأضل سبيلا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.